السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا عبر قناتنا عبد واجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذن تحية طيبة للجميع وتحية طيبة لكل المتابعين. عدنا إليكم من جديد ببشائر الخير وحسب ما تشير إليه الخرائط متابعينا. وكما يعلم الجميع أن كل شيء بيد الله، فقط اكثروا من الاستغفار والدعاء والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إذا متابعينا، الخرائط تشير إلى أمطار غزيرة معتبرة بداية من يوم السبت 23 من شهر أكتوبر، تتواصل إلى غاية الاثنين بإذن الله تعالى بأمطار غزيرة ومعتبرة كما نشاهدنا معكم في هذه الصور. نذكر متابعينا أن بعض المناطق ستشهد أمطار غزيرة ومعتبرة. بعد هذا الاضطراب هناك سلسلة من الاضطرابات الجوية محملة بأمطار غزيرة وأيضا انخفاض في درجات الحرارة. سنوافيكم بتفاصيل مهمة جدا في أواخر هذا الفيديو إن شاء الله، وسنوافيكم أيضا عبر قناتنا بتفاصيل مهمة جدا حول طقس الجزائر. فقط كونوا معنا وتابعونا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.